السلام عليكم اختي ولات القناه، الله يجازيك بخير. بغيت نحط هداك الثلاجه للبيع، الله يرحم الوالدين. ها الشكل ديالها كتير. هذا الفريكو ديال اختي. طاجيرات ديال الباب تاع الفريكو. هذا اختي هو الشكل ديالها، بقى مزيانه وجاتني كبيره بزاف في العرض، صافي ما جاتنيش في بلاصتها وبغيت نبيعها اختي، الله يرحم الوالدين. السلام عليكم اختي، كي دايره؟ لاباس بخير عافاك؟ عندي هاد الناموسيه بالمضربه ديالها اختي للبيع. هانتي اختي راه مازال نقيه، اول حطه ليها هي هادي. هانتي اختي ما فيها حتى عيب، هي هادي الناموسيه. اللون ديالها راه باج ذهبي. نوريك اختي الماطله كيف باقا. هانتي راه اول حطه ليها هي هادي. ها الخشب ديالها مازال جديد. هانتي اختي الثمن طالبه فيها 26,000 ريال، الناموسيه والماطله بجوج بيهم. السلام عليكم ورحمة الله. هانتي اختي عندي هاد الزربية فيها 480 470 على 180. هانتي اختي اللون ديالها راه قرونة، هنا ما لقيتش فين نسرحها، ما عنديش الضو في هاد البيت. هانتي اختي فيها 180 على 74، راه كبيرة وغليظة، راه من الزرابي الغلاظ. هانتي اختي ما فيها حتى عيب، واللون ديالها بوردو ناصع. 470 على 180، ثمن 12,000 ريال. الدار البيضاء. شكرا اختي، الله يرحم الوالدين. السلام عليكم. عندي حتى هاد الزربيه فيها مترو وخمسة وسبعين، مترو 75 على جوج ونص، جوج ونص على مترو 75. هانتي اختي راه فيها زواقه روميه، دايره الفلاش حيت عندي الظلمه. هانتي اللون ديالها راه موف موف ومزوقه بهاد اللوينات. ثمن 4,000 ريال اختي. شكرا. هانتي اختي بقات عندي هادي ماشي موكيت، زربيه كانيش نمره 5 غليظه. هانتي اختي الكانيش ديالها راه غليظ، ما لابده ما حتى حاجه، بحال الوسط بحال الجناب، ما فيها حتى عيب، باقا نقيه بزاف. هانتي اختي هانتي راه الزربيه هادي ماشي موكيت.
بالنسبه للون ديالها راه بيج مغلوق، بيج ناصح. هانتي اختي راه ما كاشفه ما والو، ما فيها حتى عيب، غير الضو ما عنديش مجهد دايره الفلاش، داكشي اش كيبان فيها الخيال. بالنسبه للثمن 4000 ريال اخر ثمن اختي. درت انا اثمنه لكل شيء غير رخيصه باش نحيدوهم وخلاص. السكنه كازا، ونمره التليفون اختي غنخليها لك. شكرا، الله يرحم الوالدين. السلام عليكم. هانتي اختي عندي هاد الكونه ديال تركيا، كيمشي بالطبله ديالو، تقدري تحيدي الطبله بالليل وتركبيها بالنهار. هانتي اختي فيها لي فوال، تقدري تغطي بهم البيبي بالليل. هادو لي فوال ديالها عندها زوج، اليديات ديالها. الفراش ديالها راه غليظ. هانتي اختي هذا هو الغلط ديال الفراش ديالها، راه غليظ. ها هي الطبيله، تقدري الطبيله هكا تحيديها بالليل وتركبيها ليها بالنهار. هذه هي الطبله ديالها، نقيه نقيه ما فيها حتى مشكل. شكرا اختي، الله ييسر الامور. انا كاينه في كازا، غنخلي لك نمره التليفون. الاتصال الله يجازيكم بخير، النساء فقط. السلام عليكم. عندي هاد الطابيات، ها وحده، عندي ثلاثه، ها وحده، ها وحده، هما ثلاثه الطابيات دايرين 6000 ريال. ثلاثه باقيين نقيين زوينين. المترو فيهم متر ونص على 80. الضل البيضة سباتة، راهم باقي نقيين، غير انا بغيت نبدل. هما باقي نقي، اللي بغاهم 300 درهم، 6000 ريال بثلاثة. ها اللويين ديالهم زواقة. السلام عليكم. كاين هاد ببيوتيك، ها هي الدجاجه ديالها شجره كتزول، ها هي فيها 120 والعرض 55 والعلو 80. ها المجوره، هذا راه مترس ليا، هذا اللي بغا راه يركب لها الماريو. ها من الداخل جوج طبقات. ها ديال العود بالنقش منقوشه، المهم راه الباب مهرس، اللي بغا غيصيبو. الثمن ديالها 14000 ريال، 600 درهم. سباتة طل البيضة. حاتي. السلام عليكم اختي. عفاك عندي واحد السديدرات ديال العود الشوك، هما اختي نقيين، مبغيت حتى شي حاجه ديال اختي دايره صباغه. ها هي الصباغه هادي، هما اختي كدايرين. ها هو الكوطي، هما اختي السديدرات العرض 60. هما اختي ثلاثه. وهاد الكرده الصغيره فيها 80 سنتيم، وواحد اللي فيه الكوطي فيه متر، 2 متر و40، والتحتانيين فيهم 2.5 اختي. اللي فيه الكوطي فيه 2 متر و40، وهذه فيها 80 سنتيم. ام اختي راه نقايه، ما فيهم حتى شي حاجه ديال العيب. اللي بغاهم مرحبا به. الثمن 700 درهم. 6
سدادة عود شوك، العرض 60، العبار 2.5، 2.5، 2.40، 80 سنتيم. الثمن 700 درهم. الهاتف 046 15 34 74. كازا لحمة محمدية. وشكرا. بغا شي حاجة اختي مرحبا بيه. السلام عليكم. كاين هاد الريدو راه زوين. هاد الريدو ها هو بالعقيق. انا بدلت الريدوات. راه باقي داير 13 ملم. اللي بغاه راه غيسول عليه. باقي داير 13 ملم. راه الثوب هانتوما الثوب رومي، ما عرفتش شنو تيقولوا لها الثوب، ما عرفتش، ما عقلتش على سميتهم، ديال بيت النعاس ديال الصالون. راه ريدو زوين مخيطاه بالعقيق. ها هو راه جيت لعلين 3 متر على 3 متر. راه كبير. المهم ما عنديش العبار، ولكن فايت 2 متر و60. جيل 3 متر على 3 متر. انا كنقول فيه غير 2000 ريال. واللي بغاه راه غيسوي على الثوب. راه باقي داير يلاه سولت عليه خديت شي طلامط داير 13 ملم. اللي قال لي مول الثواب ها هو. ها هو اللي كيعرف الثوب راه غادي يعرفوا شحال داير. ها هو انا كنقول فيه غير 2000 ريال بالعقيق. ما فيش العيب. باقي مخير ريدو بيت نعاس في الكوزينه في كل واحد بغى يديرو. وعندي هذا الريدو حتى هو. ها هو حتى هو تقريبا 3 متر. راه بالدونطيل بالشبيكه. الشبيكه في الجناب كي كتكون بالقرونه. الشبيكه ديالو قرونه. وفي الجناب ها هو حتى هو تقريبا شي 3 متر. دايره ليه 1600 ريه. خاميه هادي 80 درهم. عندي هاد لاناب ديال الطابله حتى هو مع بدل الطلامط. ها هو حتى هو ديالي 60 درهم. هاد لاناب تا هو بالشبيكه ديالو. الشبيكه ديالو ها هو ديالي 60 درهم. اللي بغاه مرحبا. ديال الطابله كبيره الصالون. ها في الجنيبات راه فيه لا دونطيل. اللي بغى شي حاجه مرحبا. ضل بيضه سباته. كاين هاد الثوب ملحف شكل بيجامات ملحف. انا راك الطاويه مكمل شويه. ملحف فيه 4 متر. 4 متر. واللي بغاه راه نصوروا ليه في الواتساب نوريه ليه. ها هو الثمن ديالو هو 2000 ريال. الثمن ديالو هو 2000 ريال. اللي بغاه مرحبا. يجي بيجامات شكل ملحف كل واحد شنو بغا يديرو. السلام عليكم اختي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ المهم كنصور هذا الفيديو هذا باش نبارطاجي معكم هذا لو لي مع الماتلا ديالو اي لي دو طابل دو نوي. بالنسبه للماتلا سي دو بون كاليتي لا مارك ريش بوند امبريال.
ها هي ريش بوند امبريال، وراها مازال مزيانه. الماطله راه ما كتهبط ما والو. بالنسبه لي دو طابل دو نوي راهم دو بون كاليتي، تا هما راه مزيانين. و لو لي و لي دو طابل دو نوي النوعيه ديال الخشب ديالهم راه شوك، راه مازال مزيانين. ايوا بالنسبه للمتراج ديال لو لي راه 140 على 190، 140 على 190. بالنسبه اللي مهتم واللي انتريسي بهاد لونسومبل مرجو يعيط لينا بهذا الرقم 06 70 91 88 98. بالنسبه للثمن 2000 درهم وقابل للتفاوض، والمدينه بني ملال. وكنتمنى اختي تبارطاجي مع لي فانز ديالك هذا الفيديو هذا. اي ميرسي. السلام اختي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ كلشي بخير؟ امورك مزيان؟ عافاك. بغيت نحط عندك هاد الماعن، هادي سوبيره الحريره، راه زوينه كبيره، 50 درهم. وهاد الترموس ديال القهوه راه كبير تا هو 50 درهم. وهاد لي طاس والطواصل ميتين درهم. كلشي هاد لي طاس وهاد الكيسان وكلشي ب200 درهم. التليفون ديالي 06 37 92 94 كازا عين السبع. 06 37 92 94 32 كازا عين السبع. اللي بغى شي حاجه مرحبا. وشكرا اختي، لهلا يخطيك. السلام اختي، لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ كلشي بخير؟ امورك مزيان؟ الله يجازيك بخير. بغيت نحط عندك هاد لا ماشينه لافي، راه باقا مزيانه جديده، حتى هي ما ضرباش بحال هذيك الثلاجه. هانت 5 كيلو. السميه ديالها ما فيها بوراج، ما فيها حتى حاجه، باقا نقيه. ها هي من الجناب من كلشي. الثمن ديالها 26,000 ريال. كازا عين السبع. التليفون ديالي 06 37 92 94 32. اللي بغاها مرحبا. السلام اختي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ كلشي بخير؟ عافاك. بغيت نحط عندك هاد الكوكوط النوع السيب، النوع الكبير، راه كبيره ثقيله. الثمن ديالها 250 درهم. كبيره، النوع ديال السيب. هذه عصاره القهوه حتى هي مزيانه. هاهي باقا مزيانه. ألفين وستمية. ها السميه ديالها. وهذه حتى هي نقيه مزيانه، حتى هي 2600.
هذه 2600 وهذه 2600 والكوكوط 250 درهم. واللي بغى شي حاجه مرحبا. وهاد المرايات هي مية وخمسين درهم. التليفون ديالي 06 37 92 94 32 كازا عين السبع. اللي بغى شي حاجه مرحبا. السلام عليكم الاخت مولات القناه، الله يجازيك بخير. بغيت نحط عندك هاد الزربيه بلديه فيها 2 متر و70 في الطول و1 متر و70 في العرض. هاد الزربيه بلديه هانتي تشوفي اختي كيفاش دايره. ها ديال الصوفه، ها الزواق ديالها ليت كيفاش تيبان في هاد القبيبات الوسط. هذا هو الشكل ديالها اختي، والتليفون ما عطيش حقه ديال الزواق اللي فيها. سلام اختي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ كنشكروك بعدا بزاف لهاد القناه اللي درتي لينا واللي تحتي لينا فيها الفرصه. المهم عندي هاد الموكيت ديال تركيا كما كتشوفي، راه مازال باقي جديد، باقي ما مستعمل ما والو، غير خديته شويه ناقص على الصالون كما كتشوفوا. بقى ليا يعني العبار من هنا ناقص، وبقى ليا تاني من هنايا ناقص. المهم راه باقي ما مستعمل ما والو كما كتشوفوا. راه يعني بقى لي في الصالون من هنا بقى لي يعني ناقص في العبار، كشي علاش بغيت نبدلو. كما كتشوفوا راه الماركه ديال تركيا، راه الصراحه لا اللون ولا كلشي شي حاجه زوينه. غير انايا الصراحه عجبني وداكشي نهار الاول وخديته، ومن بعد جاني يعني ناقص في العبار. يعني هادشي علاش كنتمنى شي واحد يعني اللي عنده هاد العبار وعجبو ولا شي حاجه، المهم راه يتصل بيا على هاد الرقم كما كتشوفوا. راه العبار في الطول ديالو فيه 4 متر والعرض فيه 1 متر و60 سنتيم في العرض ديالو. انا من مدينه سيدي بنور، هذا هو الرقم ديال التليفون ديالي. المهم اللي شافو ولا شي حاجه وعجبو راه يتصل بيا على هذا الرقم. المهم الثمن ديالو راني خايداه يعني ب 1000 كما قلت لك 1700 درهم باش خديته. والمهم الا شافو شي وحده وعجبها راه نتفاهم انا وياه شويه على الثمن. المهم اللي بغاتو شي حاجه مرحبا. السلام عليكم. عندي هاد الصالون للبيع، ها هو اللي بغاه مرحبا. 18 مخده، 4 المزاود، طلامط راهم ديال الشوني فوطه محفر على هاد الشكل. المخاد حتى هما شوني فوطه محفره. كاين هاد الفاس في المخاد حتى هما، كاين هاد الفاس. الخياطه ديال السفيفه نقيين ما فيهمش العيب. هذا فيه 1 متر و30، وهذا فيه 1 متر و66، وهذا فيه 1 متر و66. راه مقسماهم، هادو راه مقسماهم دايره 2، وهادو تا هما راه فيه 4 متر و40، دايره 2 متر و20 راه مقسماهم. وهذا 1 متر و45، 1 متر و45 تا هما مقسماهم. اللي بغاهم 100,000 ريال كلشي، واللي بغى غير المضارب بحدهم
52,000 ريال. المضارب عالين مخيطين بالبوليستير والديوان والبونج ديال البصمه خفاف. ما بغيتش نعريهم، اللي بغاهم راه يدخل عندي الواتساب ونصيفط لي تصاور، راه عندي تصاور معريانين. اللي بغى البونج بوحدو عالي 7 البونجات بحال هكا غير طلامطله. اللي بغى البونج راه العرض 60 والعلو 50، باقيين نقيين باقيين جداد محطوطين بشي 4 شهور بحال هكاك. واللي بغاهم غيجي يشوفهم وغيتاكد ما فيهمش العيب، واللي بغاهم راه غيدخل الواتساب وغنلوحهم ليه. ها هما اللي بغى كل شيء 5000 درهم، واللي بغى غير البونج بوحدو 52,000 ريال. كازا سباته. مرحبا. السلام عليكم اختي. عندي اختي هاد البراد، ها هو لا مارك تاتش، هو اختي باقي جديد الداخل ديالو، ما عمرو تستعمل. انت اختي هذا الحجم المتوسط، كاين واحد كيكون كبر منه وكاين اللي كيكون صغر منه. اللي كبر منه كيكون كيهز 2 اطر. هذا بالنسبه لي كتقري فيت اطر ونص. ها هو اختي الحجم ديالو اللي هنا مكتوب هنا، ها لا مارك ديالو، ها هي. ها اختي باقي نقي وزوين باقي جديد ما عمرو تستعمل. هذا بالنسبه لهذا اختي كنقول فيه 150 درهم 3000 ريال. واللي بغى يتصل بيا على الرقم اللي على الشاشه. ومرحبا بالجميع. السلام عليكم اختي. عندي هاد الهاشوار، ها هي لا مارك سونيفر، ها هي اختي. ها الراس ديالها، والراس ديالها ثقيل، راس ثقيل، وعندها 2 طاوات. بالنسبه لهذه اينوكس، عندها الطاوه الاينوكس، ها الغلاقه ديالها فيها الجلده باش منع التسرب ديال السائل، وعندها الطاوه ديال الزاج. يعني عندها 2 طاوات، عندها اينوكس وعندها الزاج. ها يا اختي. وبالنسبه لهاد اللي في اللي في سميتو، عندها الموتور ديال النحاس، من النحاس، وعندها هذا من الفولاذ. يعني هذا من الفولاذ هو وهذا باش ما كيصديوش. الا كان حديد كيصدي، حيت كاين بعض لامارك اللي فيهم ديال الحديد. وعندها اختي عندها هاد الموس، ها هو كيتحل، هذا كيتحل، ها هو اختي. وبالنسبه للمواس كاملين ما فيهمش لي فيس، ها ماشي. بالنسبه للحم كديري الموس هذا. وبالنسبه لبغيتي الخضر ولا شمن كديري معاه تركبي معاه هذا. وكاين واحد اخر احتياطي، هما كاملين ما فيهمش الفيس، حيت كاين بعض لي مارك هذوك الفيس اللي كيكون فيهم هنايا من بعد كدوز المده كيصدي، ما كيكونش لي مارك كاليتي كيصديو. من الاحسن الواحد ياخذ هذه اللي ما فيهاش الفيس. ها يا اختي. وبالنسبه ما كلشي مكتوب هنايا على العلبه ديالها. بالنسبه ديال الموتور ديالها كيتكون من النحاس. وبالنسبه للراس ديالها، هذاك الراس اللي كيكون الفوق لتحت في المحرك كيكون من الفولاذ باش كيقاوم الصدى. ها يا اختي. وفيها الطراب هذا ديال الكيك البيض ولا اللي بغا يستعملوا لحاجه اخرى. ها يا اختي باقا جديده ما عمرها ما تستعملات. وعندها امتياز بان زيد فيها الكاس ديال الزاج. ها يا اختي. واللي بغاها يتصل بيا على الرقم على الشاشه. ومرحبا بالجميع اختي، وشكرا. السلام عليكم اختي. عافاك اختي، عندي هذا المونطو للبيع، ها هو اختي، ها هو الطاي ديالو اختي دوبل اكس ال. ها هو باقي جديد بالتيكيت ديالو. ها هو اختي الطاي ديالو دوبل اكس ال. ها هو اختي. انا نحل لكم الداخل، عرفتي راه سخون مقطن. ها انت اختي شوفي الداخل ديالو راه مقطن. وبالنسبه للقبيه ديالو فيها هاد الفورير، ها هو. والقبيه ديالو كبيره، عرفتي راه كتغطي الراس كامل. ها هو اختي. هذا اختي خديتو ومنظر ما جاني شويه مزير، واخا خديت الطاي الكبيره دوبل اكس ال جاني شويه مزير منظر ما خلانيش نلبسو. هذا اختي خديتو ب 300 درهم 6000 ريال. انا بغيت نبيعو دابا ب 5000 ريال.
اللي بغاتو اتصل بيا على الرقم اللي على الشاشه. ومرحبا بالجميع اختي، وشكرا. مول القناة انتي شوفي كاين هاد الجاكيطه شرات الدريه هاد العام هذا. ها هي باقا جديده كيف تشوفوا، ها هي ماركه ديالها، ها هي لا مارك ديالها بيمكي. ها بيمكي هانتي باقا جديده. ها الكمام ديالها، ها هي جاك دايره دوريجي. ها هي اللور ديالها ما فيها حتى باقا جديده، يلاه تخاضت.